تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه مطبخ وجمال مع منال. اليوم جبت وصفه ديال كريب سهله وسريعه. كريب بشوكولا وبنان، ولا تقدروا ديروا بطبيعه الحال تعمروا نتوما بالحشوه اللي بغيتو. هما كريب حلوين، يقدروا حتى يكونوا مالحين كيف ما سبق درناهم في واحد الفيديو. دونك غادي نحتاجوا في المقادير ديال الكريب: ساشي ديال الفاني وزن ديال 7.5 غرام. غادي نحتاجوا معلقه كبيره ديال السكر سنيده، بيضه الحجم ديالها يكون متوسط ولا كبير. غادي نحتاجوا الدقيق حسب الخليط، وغادي نحتاجوا نص لتر ديال الحليب. دونك هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجوا في هذا الكريب ديالنا. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه نصايبوا العجينه ديال الكريب. دونك اول حاجه غادي نبداو بالبيض. دونك غادي نضربوا البيض مزيان. هذا وصفه اقتصاديه، حيت نورمالمون هو لي كريب كتكون فيهم جوج بيضات، دونك كديروا غير بيضه وحده وكيطلعوا مزيانين. غادي نبدا نزيد الحليب. غادي نزيدو هذاك السكر سنيده والساشيه الفاني. ما كياخذوش بزاف الوقت حيت ما كيحتاجوا لا يتخمروا لا حتى شي حاجه. وصفه اللي هي سهله وكتوجد بالزربه. دابا غادي نبدا نزيد في الدقيق بشويه بشويه وانا كنحرك. بطبيعه الحال هو العجينه ديالو كتكون كيف ما ديجا وجدناه في لي كريب مالحين، كيكون خفيف على العجينه ديال الكيك. ما كيحتاجش بزاف الوقت كيف ما قلت لكم باش يوجد. تقدر توجدوه في 5 دقائق. ونفس العجينه بالنسبه للكريب المالح، نفس العجينه غير كتزيدوا الملح والبزار عوض السكر والفانيليا. كتزيدوا غير الملح والبزار. وكنزيد كميه كبيره باش نخلطو في مره واحده. نزيد شويه ديال الحليب. دونك فوالا ودا العجينه ديال الكريب وجد كيف كتشوفوا، ما كيكونش عاقد نهائيا، غير شويه. دونك دابا غادي نسخنوا المقله ديال الكريب ونبداو نقليو. فوالا من بعد ما سخنات لينا المقله غادي نبداو اول وحده. بسم الله. دابا الا كانت المقله سخونه بالزربه غادي يتحرقوا حيت فيهم السكر. دونك نحاولوا انها تكون البوطه مهيله وما نخليوهمش يتحرقوا بزاف. ولا غير يبداو يتحمروا نبداو نحلوهم.
كتشوفوا كيتحمروا بالزربه. فوالا غير تحمر لينا من الجهه الاخرى بحال هكا. غادي نحيدوها نديرو واحده اخرى. الطريقه ديال الطياب ديالهم سهله، غير هي ضروري في الاولى ولا الثانيه كتخرج لكم شويه مقطعه ولا شويه كتلصق، ولا حيت كتكون المقله يلاه بديتي فيها الطياب. سينو اللي تيكون كيدهن المقله هكا بشويه الزبده ولا كيدير شويه الزبده في لا كريب راه ما كتلصقلوش الاولى كتجي. راه كما كتشوف كيجيو ذهبي كيجيو زوينين. عارفش واش كيبان لكم اللون ديالهم مزيان ولا لا، مع الاضاءه عندي شويه ضعيفه. دونك غير تحمر شويه ونحيدوها، كيولي اللون ديالها بحال هكا وكنحيدوها. عاود نديرو وحده اخرى. الطريقه ديالهم سهله بزاف، وحتى الناس اللي مبتدئين اللي ما كيعرفوش يصاوبوا الكريب راه بهذه الطريقه سهله. والبنات اللي يلاه كيبداو اول مره كيصايبوهم وما كيصدقوش لهم كيجيوهم ثقال، يزيدوا واحد شويه ديال الماء، جات ديال واحد ربع كاس ديال الماء اولا نص كاس على داك الحليب والبيض، ويخلطوهم باش كيجيوهم شويه خفافين وما كيتحرقوا لهمش وما كيجيوهمش غلاط. كنكمل باقي الكميه ونتلاقاو في التزيين باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الكريب ديالنا بالشوكولا والبنان. فوالا من بعد ما كملنا الطياب ديال الكريب كيكون هذا الشكل النهائي ديالهم، كيجيو خفافين كما كتشوفوا. دونك غادي نزينهم بشويه ديال الشكلاط، غادي نعمرهم من الداخل وغادي ندير عليهم شويه ديال البنان، وغادي نتلاقاو في الشكل النهائي او في صحن التقديم باش تشوفوا الشكل النهائي ديال هاد الكريب. دونك فوالا كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم الكريب بشوكولا وبنان. انا زوقتهم بهذه الطريقه، تقدروا تذوقوهم باي طريقه نتوما بغيتوا. يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسونيش بلي لايك ديالكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه الا ما كنتوش مشتركين وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.